Ouais, باينه. بصحتكم بصحتكم. يسلمك، يسلمك. قول لي برك، انت الاولاد هذوما فين يصاروا هذا الوقت؟ غدوه ما يقراوش؟ قباح ولادنا. Hajar, arrête de faire ton intéressante, ça suffit. Laisse-les, Hamid. N'oublie pas ce que le psychopédagogue nous a dit. Faut jamais interdire les enfants à s'épanouir. Arrête. و déjà هادو هما الدراري لازم يلعبوا باش يكبروا. Enfin, je vous remercie pour l'invitation, mais الله غالب, on n'a pas pu trouver où laisser les enfants. وعلاش ما خليتيهمش عند ماماك؟ Jamais ما نقدرش نسمح في الكبده ديالي. هاي الهضرة اللي تفرح وتطلع ال moral، هادو هما الفحلات اللي نقدروا نسموهم نساء. ايه هادو هما. ايه دوك راني رايح. روح. غمي فمك، ما عنده ما دخلك. بابا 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 بابا، راسي حيطرطق، c'est pas possible. واش بيك؟ شحال قباح. شكون؟ الدراري صغار هذوك البنات. هادوك إيه. Normal الدراري صغار، واش بيك مازال؟ هادوك ماشي قباح. اسمع، بالك كاش ما يديروا لك؟ بالك على روحك انت. بالك على روحك انت. انت. انا dommage dommage جا ولد معلم، كون ما جاوش ولد معلم الاولى فيهم ما عبوكش نديرها، نحكمها من ها. راك تضحكي؟ راك تضحكي؟ c'est c'est تضحكي صح يا ربي، صح راك تضحكي صح. نسيم زعفت. قول لي سي حميد. Oui. انت يا تسوق في الليل normal ما عندكش مشكل تشوف؟ نشوف. الله الله على madame, mais c'est beaucoup. كيما يقولوا عروستي كل صباع بصنعه. ما شاء الله. علاه واش دارت؟ خدمة صاروخ. ساره بنتي، ابداي بالولاد، اعطيهم قلب اللوز. Mais voyons les filles, c'est quoi ces manières؟ Un peu de tenue tout de même. Laisse-les حميد، الدراري تان لازم ياكلوا مليح باش يكبروا. عندك الحق، لازم ياكلوا مليح. ساره حنونه يا مولات كل صباع بصنعه، نوضي ديري حاجة تاع دار الدراري ياكلوها. يما. Oui ساره، راحوا ضيافك. تاع وجهي مدام راهي تحوس حاجة sucrée لولادها وما تدرش الصحة. راني حابة نعطيها بوحده الفيغوره تعرف مليح الدر تاع الصح. نقول لك حاجة يما، راني حاصله. ربي يهديك يا بنتي، ياك la fraise دايرة حالها هاد الايامات. عندك في الدار شريتي؟ خدي ال pétrin، حطي la chantilly، شوية la crème fraîche والماء بارد. كي تشوفيهم بداو يطلعوا زيدي لهم sucre glace. À la fin حطي la fraise وشوية colorant. خدي ال moule نتاعك، ستفي فيه les boudoirs وحطي عليه la crème. خليه 24 ساعة في الفريجيدير. كي تخرجيه دوري عليه les boudoirs وحطي عليه حبيبات نتاع la fraise. باين بنين هذا الكاطو. ما غلطتش كي قلت لك عروستي كل صباع بصنعه. والله واش قالها فاطمة؟ بصحتك خالتي زهره.